les filles، كي راكم؟ سلام، كي راكم غاية؟ لاباس؟ انا الحمد لله. اليوم راني رايحة نونسي انا ونور، غادي نقضوا quelques papiers تما، نقضوا كواغط، عندنا كواغط نقضوهم. Voilà، بغيت ندير une petite vidéo comme ça باش تشوفوا نونسي، نفيلم لكم شوية نونسي، تشوفوا le centre تاعها. Bon، vite fait، ماشي شوية مع ال confinement كاع ما نجموش نطولوا. Voilà les filles. Voilà les filles، راني في centre ville دروك تاع نونسي. Voilà، on est vraiment en plein de centre-ville. Voilà، كاين هذا، je connais pas son histoire, ce statue. Voilà. Voilà، دوك نروح نقدم لي ونزيد نصور. كاين واحد la place هنا في centre ville تعجبني، جايين كي شغل مذهبه هكا، دوك نصورها لكم وتشوفوها. Dorée كي شغل قلت لكم. دوك نروح ونعاونو بزاف في نونسي، جاي كي شغل مذهبه هكا. وصحابات لي شيرات اللي راهم يتبعوني يسكنوا في نونسي راهم يعرفوا نونسي. Après كاين بلايص شابين encore، mais هنا ما عندناش طول الوقت باش نزيدو نفيزيتي. هادي تعجبني، تخيلوا كون هادي جات كاع ذهب تاع بصح. Voilà، شوفوا هادي تعجبني بزاف، ما نجي نونسي نبغي نشوفها. Vraiment تعجبني. Voilà، après حنا les statues، voilà، يعني on s'en fiche un peu. Mais c'est juste pour la décoration, c'est beau. Voilà. راهي نور تصورت هنيك. Voilà. هاكا درت لكم غير un petit truc vite fait باش تشوفوا نونسي. وهذه هي الحاجة اللي تعجبني بزاف في نونسي، هذا الذهب هذا. والله انا تخيلي جا الذهب هذا جهاد. الو يونس توبي شوية. ديري كرافاج بولاحيه خرخال كلشي. Voilà les filles، جبنا une grande place، كاينه هذا. Bon، كاين les statues، راكم عارفين فرنسا مع les statues، تحسبوش بلي راني نبغي les statues ولا. Voilà، c'est juste pour c'est joli. Voilà، هذا c'est un musée، متحف. Voilà، كاين اخوات طلبوا مني نخرجهم نصورهم برا، ومين قلت رحت نونسي قلت je profite نصور. هذيك la mairie en face، je sais pas راهي تبان غاية كاع دايرينها بال doré، c'est trop beau. هي تاني بال doré. هنا la mairie درت لا. شوف فين la mairie، la mairie بلدية، la mairie. La mairie. Ouais، كيف نعرفوها كاع. C'est trop beau. C'est beau hein جيهان. Ouais، franchement c'est très Ouais، j'aime bien aussi. هذا متحف قلت لكم. نجو ان شاء الله. Non non، parce que apparemment هاد la place تولي حاجة اخرى. Voilà les filles، دخلنا عند boulangerie. Oui. Dédé, prends ma carte bancaire, j'ai un 150. J'ai 5 euros dans le portefeuille. Oui, j'ai 5 euros. Voilà، انا دخلنا نشربوا قهوة بصح نسينا بالعين، غير نشربوا الروقه. Voilà les filles، وسمحوا لي وحده كشتوحها ولا جبت نوريكم هكا. Voilà، سلام les filles، هاني عاود وليت لكم. راني دخلت من نونسي، حطيت جيهان ومن بعد رحت للدار، دوشت، درت ménage، جبت الفطور العشاء، عشيتهم، دوك راهم راقدين. هكا قلت حتى كي نرقدهم ونجم ندير la vidéo تاعي tranquille. Voilà، اليوم بغيت نهضر لكم على هذا parce que كاين بزاف شيرات les filles طلبوا لي عليه. Lumière pulsée، ماشي لازر، هذا ماشي لازر، هذا lumière pulsée، ماشي كيف كيف. Voilà، bon، هذا شريته عندي 2 mois et demi، 3 mois هكا من الولادة تاعي شريته. كانت كاينه صاحبتي، هي اللي وصلتني به، قالت لي مليح ونقص الشعر وكاع. شريته مور الولادة تاعي بقى شهر ونص وبديت نديره. Ça fait 3 mois، parce que كنت نرضع ما بغيتش نديرها، parce que المراة اللي ترضع واللي تكون enceinte interdit دير هذا، parce que هادوك les flashs c'est pas bon pour le bébé. Voilà. Bon ها voilà، هنا par exemple هذا هو، هذا la tête هادي c'est pour le visage. شوفوا ها هو مصوره فيه visage. Voilà، اللي تبغي دير les lèvres هنايا ولا اللي عندها هنايا دير بهذا. وقبل ما تستعملوه اللي تمسحوه bien، هاد وين تلقى الفلاش تمسحوه bien bien bien. دوك نوريكم كيف يستعمل. حنا العرب نديرو الشعر، نديرو في ال 5، niveau 5، parce que حنا عندنا شعره كحلة وغليظه. حنا العرب كيما هكا، bon ماشي كاع mais الاغلبيه، la majorité comme ça. Bon par exemple وحده تبغي دير هنا، ندير لكم هكا هنا par exemple. Voilà voilà voilà. وهي كي ديري هذا اللي avant ديري la cire، وهي de préférence tu te rases. Bon, sauf le visage, il faut ديرو la cire, on se rase pas. نديرو la cire ونديرو مورا هذا، وفي ال corps on se rase باش ça marche bien. Voilà، هادي تاع le visage. غادي نطفيه، نطفيه، j'appuie comme ça. Je change le bouchon هذا pour le corps. Voilà، هذا تاع ال corps جاي كبيره. شوفوا تاع ال visage كي دايرة، هي صغيره، وتاع ال corps جاي كبيرة. Voilà، نشعلو. قلت لكم انا niveau 5، غادي نوري لكم. قلت لكم زعما il vaut mieux وحده ترازي، انا نوري لكم غير في يدي. Voilà، كي ديروا في الوجه بلو هذيك la tête الصغيرة ما تحسوا بوالو، بصح كي ديروا في ال corps تحسوا، ما تنضروش، ça fait pas mal، غير شحطه. Voilà، il est vraiment bien. وهما في la notice تاعها دايرين باللي اللي نديروه مور الدوش، اللي ندوشو bien نغسلو ونديروه. ما يليقش نديرو la crème avant، حتى كي نديرو نكملو نديرو la crème، parce que كون نديرو la crème ومن بعد نديرو هو ça marche pas. اللي نكون la peau تاعنا نقية باش هذاك الفلاش يدخل ويقتل الشعر. وكي نكملو نديرو la crème. هما قايلين نديرو une fois par semaine، بصح انا وزوج صحاباتي يديروه deux fois par semaine. حنا نديروه deux fois par semaine و ça marche. انا عندي 3 شهور قلت لكم اللي بديت نديره، franchement je suis contente، زعما ça marche vraiment. ماشي ينوض، مازال les poils ça pousse، mais قلال بزاف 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 بزاف، قلالو على اللي كانوا بزاف. ونعطيكم نصيحة، اللي دير les aisselles، كي دير les aisselles تكمل، parce que les aisselles c'est trop fragile، c'est enfin la peau تماك جاية trop fragile، دير موراها هكا باش ما تكحاش، دير Biafine. كي ديري هذا وتكملي ديري، faut mettre après Biafine، parce que déjà la Biafine تبيض المناطق الحساسه، تبيضها كيما نقول. Voilà، même في الوجه تنجمي ديري، كي ديري في وجهك تنجمي ديري un petit peu de Biafine، c'est bien. Voilà. Bon pour lumière pulsée je crois هضرت على كلشي، ما نسيت والو. Bon oui، شريته 238 يورو. شوف الا قلتها في au début de la vidéo pas، bon الا ما لا قلتها قلتها ولا ما قلتهاش نعاود. شريته 238 euros، mais Cdiscount. تلقوه encore je crois normalement في les supermarchés، genre في les grandes surfaces، But، Carrefour، Leclerc et tout ça، normalement كاين. هذا هو، بصح كاين بزاف les modèles، ما نقدرش نحشي لكم. انا هذا اللي مجرباته، الاخرين je sais pas لا مليح ولا لا. اللي مجرباته هذا هو، نوريكم la boîte تاعه. Voilà la boîte تاعه هايلة. Alors c'est هادي في une pince à épiler، moi jamais لا استعملتها، pince à épiler offerte تاعها من عندهم. Après هو اسمه Philips Lumea. Voilà، كاتبين فيها بالالماني ولا مش عارفه. Voilà c'est ça، هذا هو، عقلو على قاب 6. Voilà هذا هو، انا اللي شريتهم جربتها parce que راهم كاينين بزاف بزاف بزاف. Voilà نعطيكم نصيحة صغيرة. انا كي ندوش ونكمل وندير هذا ونكمل ندير lait pour le corps، ندير هذا Yves Rocher. Bon il est bien mais il est pas waouh، il est pas super mais il est bien ça va. ولا ندير هذا Mixa Bébé تاع les bébés، aussi il est bien pour hydrater la peau، باش la peau تاعك تولي رطبه و hydratée، parce que انا عندي la peau sèche. وكاينه نصيحة واحدة اخرى pour les filles اللي عندهم les poils incarnés، اللي عندهم pour les filles اللي عندهم الشعرة تلصق تحت اللحم ما تخرجش، كاين بزاف surtout اللي عندهم la peau sèche كيفي انا عندي هذا المشكل. اللي عندهم la peau sèche وعندهم شعره ما تبغيش تخرج، عندي واحد recette grand-mère، recette تاع البلاد رخيصه. هي alors تجيبو ديرو تلوه تاع القهوه. لا فهمتو هكا صح ولا ما فهمتوش قولوا لي، la prochaine vidéo نوريها لكم، ندير لكم la recette. Normalement c'est pas compliqué، ساهله. تقدبوا شوية تلوه تاع القهوه، ديروا معاها نص حبه ليم، تعصروا فيها نص حبه ليم وقد ربع تاع زيت زيتون، كاس تاع لاتاي تاع زيت زيتون، وتخلطوها. وكي تدوشوا وتكملوا تكيسوا كاع تكملوا تبغوا تخرجوا قبل حبلو صابون كما نقولوا، قبل gel douche، لا ديروا في البلايص اللي هي surtout في les jambes، ديروا في هذيك التلوه، هذيك ال gommage اللي خدمت، c'est un gommage، هذاك ال gommage اللي درتو ديروا في البلايص اللي ما يخرجكمش فيه الشعر وتحكوا بالكاسه. Franchement جربته شحال من عام، franchement ça marche super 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 bien. Voilà. Bon voilà les filles, pour aujourd'hui je crois bon خرجتكم شوية نونسي. طلبوني بزاف على lumière pulsée، فهمتكم بلي c'est vraiment ça marche. Bon باش نقول لكم روح الشعر définitif ما يروحش pour l'instant، ما راحليش définitif، انا عندي غير 3 mois اللي بديت، peut-être avec le temps يروح، mais sinon ينقص vraiment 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 بزاف. طافي رحمه ربي، انا je suis contente، franchement je suis contente. Voilà، وصلت لنهاية الفيديو. ان شاء الله mes beautés d'amour، j'espère la vidéo تكون عجبتكم، تكون استفدتوا شوية par rapport هذا lumière pulsée. كاين بزاف الاخوات اللي طلبوني عليه. نقول لكم à la prochaine vidéo ان شاء الله. ما تنسونيش بال partage و la petite cloche وبال j'aime، ونقول لكم gros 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 bisous، à la prochaine vidéo باذن الله.